فريق جبهة التحرير. فريق جبهة التحرير هذا خاوتي لعب ماتش ولم تعترف به فرنسا. مع من؟ مع المروك. المروك لعبت مع الفريق جبهة التحرير في 58 تحت الاحتلال زكارة في فرنسا، والجزاء تاع المراركة احنا هكا نجازيهم. واش نديروا؟ نروحوا نجيبوا تاع بوليزاريو يلعبوا في نيلسون مانديلا سكارة. ان التاريخ لا يرحم يا جنرالات الرخص. اقسم بالله تخلصوها غالية يا منقش، اقسم لكم بايات الله غير تخلصوها غالية غالية يا فروخه يا منقش. جوعتوا خاوتنا في السجون، والله غير تخلصوها غالية. الفريق تاع المروك في 58 لعب مع l'équipe تاع جبهة.